بسم الله الرحمن الرحيم. نقرأ جميعا الفاتحة سرا على روح الفقيد المرحوم الحاج محمد الغمري، وعلى روح زوجته والدة المعلم عبد الله محمد الغمري، ولأمواتنا وأموات المسلمين جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. زدت صلاة وتسليما وتشريفا عليك يا حبيبي يا رسول الله. عود كريم طيب إلى القرآن الكريم، قرآن يتلى أناء الليل وأطراف النهار، ويعود إلى مقره مرة ثانية علم من علماء القرآن الكريم، وقارئ جمهورية مصر العربية، وقارئ بالدول الإسلامية، والمقيم بمحافظة المنوفية، فضيلة القارئ الشيخ ضياء الدين سالم، القارئ والمقيم بالسروين، تابع لمركز منوف محافظة المنوفية. ندعو له بالتوفيق في قراءته، ولنا ولكم حسن الاستماع، فليتفضل سيادته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين قال يوسف لأبيه
11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه
وتكونوا من بعده قوما صالحين. وإنا له لناصحون. ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. وإنا له لحافظون. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف. ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف. ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني
وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون فلما ذهبوا به أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا
الصادقين قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة
وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله قال معاذ الله. وراودته التي
قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أرى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين صدق الله العظيم. والله لقد صدق القائل زهى النور لما تجلت آيات الهدى وأطرحت طيور السعد لحنا مخلدا وغنى باب رضوان لخير جنة وغنى بها على حسن التلاوة بلبل تعجب منه العندليب فغردا وجبريل من فوق السماء مرددا حماك الله يا خير قارئ لأعظم تكريم للنبي محمدا. وهكذا اخوتنا اخوة الايمان والاسلام عشت في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة والتي رتلها علينا قارئ جمهورية مصر العربية والمقيم بمحافظة المنوفية فضيلة القارئ الشيخ ضياء الدين سالم المكرم مقيم والمعروف بمركز مدينة منو. نقلناها لكم عبر سر موجات اذاعتنا المحلية والهندسة الكهربائية الفاخرة وكسر مقصر الضيافة المتنكلة على مستوى الجمهورية والتي تطلب دائما من إدارة محمد لمونة المقيم بعزبة عوض حسن. أيها السادة سعيكم مشكور جميعا.